الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فضيلة الشيخ علي اليوسف وسعادة الأستاذ علي محي الدين قرداغي والأساتذة الفضلاء، إننا نجتمع اليوم لتقديم التعازي على وفاة الأخ العزيز الزميل العالم الفاضل الداعية المجاهد المهتم بأمور المسلمين. اجتمعنا لنقدم أحر التعازي على وفاة هذا الأخ العزيز. نقدم هذه التعازي إلى السادة العلماء، إلى الأهل، إلى ذويه، إلى أصحابه، إلى أصدقائه، إلى زملائه، إلى من عمل معهم، إلى الجميع إن شاء الله. ونحن عندما نجتمع في مؤسسة منبر الأقصى أو نجتمع على منبر الأقصى، ومنبر الأقصى إنما يهتم بهذا الحفل للتعزية ولذكر محاسن الراحل. ولا شك أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بأن نذكر محاسن موتانا، وموتانا هم الموتى المسلمون المؤمنون الذين يرحلون منا، فلا بد أن نذكرهم بالخير. ولا بد في نفس الوقت أن نميز بين الصحيح وغير الصحيح والصالح والصالح كذلك. لابد أن يكون هذا أيضا معلوما لدينا. فعندما نجتمع على منبر الأقصى فإننا نريد أن نذكر أنفسنا وإخواننا بأن هذا المنبر الآن لابد أن يكون منبرا عالميا، منبرا يجمع العلماء من الأمة الإسلامية كلها. لابد أن يكون هذا المنبر يجمع الأمة الإسلامية، مختلف فئات الأمة الإسلامية وطبقات الأمة الإسلامية. وأنا يتسنى لي أن أذكر أنني كنت في الثمانينات دعوت الشيخ محمد الصيام إلى الهند لتكون له محاضرات في مختلف الاحتفالات، كانت له محاضرة في دار العلوم التابعة لندوة العلماء، وكذلك في قرية كاندلا، القرية التي ظهرت منها جماعة التبليغ، وجمعته بأمير التبليغ الشيخ محمد سعد. وكذلك كانت له محاضرة في الجماعة الإسلامية وفي علي قرا وفي دار العلوم ديوبند. فقلت له إن الأقصى يجمع المسلمين جميعا، فلا بد أن يكون الأقصى حاضرا في أذهاننا وفي قلوبنا وفي مجالسنا وفي كلماتنا. لا بد أن يكون الأقصى. وفي هذه الأيام الأقصى جريح، والأقصى تهجم عليه ليس إسرائيل فحسب، إنما الأقصى يهجم عليه الصهاينة العرب، المنافقون العرب يهجمون على الأقصى، يهجمون على أهل فلسطين، إنما حملاتهم كلها مركزة ضد الإسلاميين، ضد الحركات الإسلامية. ففي مثل هذه الأوضاع لا بد أن نقيم منبر الأقصى ليكون منبرا جامعا للأمة الإسلامية كلها، ينفخ الروح في هذه الأمة، في شباب هذه الأمة. أما الأخ أمين العثماني فقد كان زميلي في دار العلوم التابعة لندوة العلماء في السبعينات، وكنا نتبادل الآراء والأفكار، وكان هو شابا حركيا نشيطا من أعضاء الجماعة الإسلامية، ممن تشربوا فكر الجماعة الإسلامية، ممن قرأوا كتب الأستاذ المودودي رحمه الله. وقد كان يحصل بيننا جدل في فكر الجماعة الإسلامية وفي فكر جماعة التبليغ، ولا شك أننا كنا نتبادل الآراء والأفكار ونتكلم في المحافل وفي المجالس المختلفة.
هكذا كان هو زميلا لي حركيا نشيطا يقوم بالدعوة والحركة. ثم بعد ذلك مرت سنون وأعوام إلى أن استقر به المقام في المجمع الفقهي الإسلامي الذي تشرفت مع الشيخ مجاهد الإسلام القاسمي بتأسيسه، وكنت من الأعضاء المؤسسين لهذا المجمع، كالمجلس الملي الذي أقامه أيضا الشيخ مجاهد الإسلام القاسمي، وكنت كذلك من المؤسسين لهذا المجلس الملي. وكنا أنا والشيخ أمين العثماني نتبادل الأفكار والآراء، وكان هو المتسابق والمبادر لكتابة الرسائل التي كان يرسلها إلي. وكنت كلما قمت بحركة شبابية أو بحركة اجتماعية، عندما أقمت الحركة الاتحاد الإسلامي، وكانت هذه الحركة جبهة الاتحاد الإسلامي، وكانت جبهة سياسية ضمت حوالي 25 حزبا، كنا جمعناهم لنخوض في الانتخابات، يعني يخوض الإخوة المرشحون لذلك. فكان الشيخ أمين العثماني يؤيدني في هذه الحركات، سواء كانت سياسية أو كانت اجتماعية أو كانت دعوية. وعندما كانت لي فكرة أن نوجه الدعوة مباشرة إلى غير المسلمين من الهندوس والجينيجين والبوذيين والسيخيين وغيرهم في الهند، وكنا أقمنا لأجل ذلك هيئة فلاح الإنسانية، وقمنا بجولات من كشمير إلى كيرالة ومن بومباي إلى بنغالا، وتكلمنا أمام المسلمين والهندوس جميعا ودعوناهم إلى توحيد الله تبارك وتعالى. ولا شك أنهم يعرفون توحيد الله عز وجل عن طريق كتب الفيدا وكتاب الجيتا، ولكنهم لا شك خلطوا الشرك بالتوحيد ونسوا التوحيد أساسا، وأصبح هذا التوحيد في كتبهم فحسب. فنحن أحببنا أن نثير هذه المعاني، نأخذ من كتبهم أيضا وندعوهم إلى كتاب الله تبارك وتعالى وإلى خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسل رحمة للعالمين وأرسل إلى الناس جميعا، وأن نبرز مسؤولية هذه الأمة ومهمتها الأساسية. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. كان الأستاذ أمين العثماني، الأخ العزيز الفاضل أمين العثماني، الداعية العالم أمين العثماني، كان يؤيدني في هذه المهمات الدعوية، ويكاتبني ويراسلني ويشد أزري. فكان والحمد لله له مواقف محمودة في جميع ما قمت به والحمد لله من الأعمال العلمية كجامعة الإمام أحمد بن عرفان الشهيد، أو من هذه الحركة الإنسانية، أو غير ذلك من الأعمال البحثية. كان والحمد لله أخونا العزيز وزميلنا، كان زميلنا العزيز، ثم كان شيخا وكان عالما جليلا، وكان داعية، وكان صامتا دؤوبا عاملا في شبه اعتزال، ومن دون أي دعاية ومن دون أي تهريج، ولم يكن يحب أن يظهر أمام الناس، ولكنه مع الكتب ومع العمل ومع الحركة، وخاصة صب كل ما يستطيع من جهد ومن فهم ومن عمل في المجمع الإسلامي، المجمع الفقهي الإسلامي. كان والحمد لله خادما لهذا المجمع، مديرا له، مركزا نشاطه عليه، واهبا كل محاولاته وجهوده لهذا المجمع. رحمه الله، غفر له الله، أعلى الله مكانته، وجمعه مع السلف الصالحين، مع الصديقين والشهداء والصالحين، مع علماء الأمة الماضين. والنبي عليه الصلاة والسلام عندما أخبرنا بصفة العلماء قال: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله.
ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. كان والحمد لله الأخ أمين العثماني على هذا المنهج، وكان لا يمكن أن يتسامح مع أي فتنة، مع أي دجل، مع أي تلبيس، ما حصل من أمراء السوء في الخليج العربي وفي العالم العربي، مع ما حصل منهم من كل دجل وافتراء على الله والرسول. فكان والحمد لله هو ليس شيخا، كان في هذا الأمر شابا، لا يزال شابا حركيا، وكان يتحدث عن مكنون ضميره وعن ما كان يريده ويهتم به. فكان والحمد لله يراسلني إلى حين قريب، وصلتني رسائله وبعض كتاباته، فالحمد لله ندعو الله تبارك وتعالى له. وفي هذه المناسبة أريد كذلك أن أقول إن المجمع الفقهي لا بد أن يركز في الهند بصورة خاصة على فقه الأقليات، وهناك مجامع فقهية كثيرة وتخوض هذه المجامع في المباحث الفقهية، ولكننا في الهند لا بد أن نركز على فقه الأقليات وليس على الفقه فحسب، بل لابد أن نركز على الفكر الإسلامي، كيف ينبغي أن تكون صياغة هذا الفكر الإسلامي، وكيف ينبغي الجمع بين الأصالة والمعاصرة في حقيقة المعنى. فهذا ما ينبغي أن نهتم به. وفي نفس الوقت وفي أيامنا هذه لا بد أن نرفع منبر الأقصى، ولا بد أن نهتف بالأقصى، ولا بد أن نحرر الأقصى، وقد حان الحين لتحرير الحرمين الشريفين من الصهاينة العرب. ولا بد من تحرير هذه المقدسات، ولا بد من تحرير الأمة كلها، ولا بد أن تجتمع كلمة العلماء والمشايخ الذين عندما يلتزمون السكوت والصمت على جرائم الصهاينة العرب عند ذلك سيكونون مسؤولين أمام الله تعالى، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: والله لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر. فلا بد من أن يكون هنالك النهي الصريح القوي عن المنكرات، خاصة عن منكرات أمراء السوء، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال عنهم: من جاهدهم بيده فهو مؤمن، ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن، ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن. وليس الفقه جمع مسائل بالعبادات وفي الاجتماع وغير ذلك. الفقه الحقيقي هو الحركة الإيمانية النابعة من القلب. الفقه إدراك ما للإنسان وما على الإنسان. الفقه هو لب الدين، وهذا لابد أن ندركه. هذا الفقه الدقيق، من علم الكلام من الفقه، والفقه المصطلح من الفقه، والإحسان والتزكية من الفقه. ولا بد أن نأخذ بهذا الفقه الجامع، وأن يكون الفقهاء في المجامع الإسلامية يصدرون فتوى صريحة حول التطبيع مع الصهاينة، مع اليهود المجرمين، ومن يقدمون على هذا التطبيع. ولفظ التطبيع أيضا لفظ مرزول، الذين يعملون ذلك، هذا التحايل، هذا الدجل، هذا الافتراء، هذا العمل اللا إنساني، الذين يصادقون اليهود الذين قتلوا آلافا من الفلسطينيين، والذين شردوا مئات الآلاف من أهل فلسطين، والذين فعلوا بالمسجد الأقصى ما فعلوا من أفعال الخبث والدناءة. لا بد أن تكون الوقفة من العلماء كلهم، من علماء المجامع الإسلامية، ومن اتحاد العلماء المسلمين، ومن جميع الفئات والأحزاب، أن تكون هنالك وقفة قوية جدا، وأن تكون فتوى ليست فتوى توضع في الكتب، بل لابد أن تكون فتوى معلنة على الملأ وفي الإنترنت، وأن تصل إلى كل مكان حول المسجد الأقصى، حول فلسطين، حول الأمة الإسلامية التي تختطف. هذه الأمة تختطف، الحرمان الشريفان يختطفان، المسجد الأقصى يختطف،
فمتى يجتمع العلماء ومتى يقولون كلمتهم التي ترتجى منهم، تتوقع منهم، تؤمل منهم؟ أدعو الله تبارك وتعالى أن يجمعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومع الصحابة القيامين وآل بيته الطاهرين ومع العلماء الصالحين والمجددين ومع الأخ الفاضل الذي إن شاء الله سيكون لحقهم في جنات النعيم، وأن يجمعنا الله تبارك وتعالى في دار كرامته. وقد أطلت بعض الشيء، سامحوني. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخنا الفاضل، جزاك الله خيرا على ما قدمت. شكرا من أعماق القلب لشيخنا الحبيب الغالي الشيخ سلمان الحسني الندوي. أسأل الله سلمان الحسيني الندوي، سلمان الحسيني الندوي، حتى سلمان الحسيني الندوي. أنا كنت حافظ الحسيني، هم كتبوا لي شيئا آخر. جزاك الله خيرا شيخنا الشيخ سلمان الحسيني الندوي. وأسأل الله تبارك وتعالى أن نحشر معا مع الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، مع شيخنا العثماني الذي شهد له العلماء، فنقول وجبت، نعم إن شاء الله وجبت الجنة. أنتم شهداء الله على خلقه، يشهد علماء الهند وعلماء الأرض له بالصلاح. شيخنا العثماني، لقد أوفيت يا ابن الجماعة ويا ابن الحركة الإسلامية، فأحسنت الوفاء، صادقا مع الله تبارك وتعالى. رحلت عنا ونحن وكل الدعاة إلى الله تبارك وتعالى وشباب الدعوة في الهند بأمس الحاجة إلى علمك الفياض وتواضعك وقولك الحصيف وحكمتك البالغة وشجاعتك. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعوض الأمة خيرا، فإن كنت فارقت دار اختبار فأنت شهيد مع الخالدين.